السلام عليكم، معكم إلهام الإدريسي. مرحبا بكم في القناة ديالي، القناة اللي عندها علاقة بتوسكي اون غولاسيون افيك لانفورماتيك. الفيديو ديال اليوم غادي يكون عنده علاقة باكسل، غادي يكون ضمن واحد المجموعة ديال السلسلة ديال التمارين بالنسبة للناس المبتدئين، واكيد بالممارسة وبالتتبع نتاع التمارين غادي توصلوا ان شاء الله باذن الله للاحتراف. بالنسبه لافيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيه كيفاش يمكن ليا ناثر الطابلو ديالي، كيفاش يمكن ليا نقوم بواحد المجموعه ديال العمليات حسابيه، مثلا كيفاش يمكن ليا نحسب توتال اورتاكس، كيفاش يمكن ليا نحسب توتال تيفيا، وكيفاش يمكن ليا نحسب تي تي سي. كيف ما كتعرفوا ان اكسل كيعرف لينا الايام وكيعرف الشهور وتيعرف الارقام، يعني مثلا وحتى بالنسبه للكالكول، يعني اون فوا مثلا كنوريه لا فورميل دو كالكول، الا بغيت نرجع نقوم مثلا بواحد العمليات حسابيه ما كنحتاجش انني مثلا كل كولون نخدمو بوحديتو. دونك يكفي انني مثلا نطابي لا فورميل في الاول وتنجليسي اكيد وترجع تطبق ليا لا فورميل على لي زوتر كولون اوتوماتيكمون. كيفاش؟ مثلا جيت لهاد الخانه هادي وطبيت جونفي لهاد الخانه هادي، دونك تنجي القنت ديالها حتى كتبان لي هاد زائد الصغيره وتنكليكي باليسار وتنجليسي جهه هاد لي سيلول هادو. نورمالمون اللي بغيت نطبي فيهم الشهوره ديالي تيطلعوا ليا اوتوماتيكمون بهاد الطريقه هادي، دونك بلا ما كنحتاج انا نكتبهم بيديا. دونك يكفي انني نكتب غير شهر واحد، ولكن خصو يكون مكتوب صحيح وكنجليسي راه تيطلعوا ليا الشهور الاخرين بوحديتهم. بالنسبه للحساب، دونك تنجي لهاد الخانه هذه اللي بغيت نحسب فيها التوتال اورتاكس ديال هاد لو موا جونفي، دونك تندير تساوي وتنجي لهاد لا فونكسيون سوم، كنكليكي دو فوا باليسار حتى كيطلع ليا لا سيليكسيون وتنكليكي على اونطري. ترجع لهاد الخانه هذه اللي حسبت، كنجي القنت ديالها حتى كتبان لي هاد زائد الصغيره بهذا الشكل هذا، حتى كتبان لي هاد زائد الصغيره وتنكليكي باليسار وتنجر جهه الشهور الاخرين. دونك ما كنحتاجش انني نبقى كل شهر نحسبه بوحديتو، يكفي انني وريت له الفورميل المره الاولى، من بعد هو كيرجع يطبقها ليا اوتوماتيكمون. بالنسبه للتوتال تيفيا كتحسب بهذه الطريقه هذه، دونك تنديرو تساوي، كنسيليكسيوني هاد المونطون هذا اللي خرج ليا هنايا في التوتال اورتاكس ديال لو موا جونفي، دونك ما تنطابيهش ما تنكتبوش هاد 22600 ما كنكتبهاش، كيكفي انني غير نسيليكسيونيها وتندير فيه وتنكتب 20 كنكتب 20% وتنكليكي على اونطري، وكنرجع لهاد الخانه هذه اللي حسبت، كنجي للقنت ديالها حتى كتبان لي اكيد هاد زائد الصغيره هادي، وكنجليسي بهاد الطريقه هادي هاهما تحسبوا ليا تحسب ليا توتال تيفيا ديال هاد الشهور كاملين اللي عندي. وبالنسبه لتي تي سي، فالتي تي سي كيتحسب بهاد الطريقه، دونك تندير تساوي، كنسيليكسيوني توتال اورتاكس كيف ما قلت لكم ما تنكتبش 22600، كنسيليكسيونيها وتندير زائد وترجع تنسيليكسيوني توتال تيفيا حتى هي ما كنكتبهاش، غير كنسيليكسيونيها وكنكليكي على اونطري. كنرجع عاوتاني لهاد الخانه هذه اللي حسبت، كنكليكي عليها مره واحده، تنجي للقنت ديالها حتى كتبان لي هاد زائد الصغيره وتنجليسي جهه الشهوره اللي بغيت نورمالمون نحسب، راه تيطلع ليا الحساب ديالي اوتوماتيكمون. هذا بالنسبه للكالكول. دونك الا بغيت ناثر دابا الجدول ديالي، يكفي انني نضلل عليه اولا نسيليكسيونيه بهاد الطريقه هذه
فوالا. وتنجي لهنايا وتنكليكي في الفلاش وكنمشي لتوت لي بوردور. وإلا بغيت نضيف واحد اللون للخلفيه نتاع هاد الخانات هادو كنسيليكسيونيهم بهاد الطريقه هادي وتنجي لهنايا وتنختار اللون اللي بغيت. الا بغيت نكبر الكتابه كنكبرها من هنايا، مثلا بغيت ندير طاي 14 ولا بغيت نغير ستيل ديكريتور كنغيرو من هنايا. ولا بغيت نبدل الوضعيه ديال الكتابه ديالي كنبدلها من هنا. دونك غادي نلون هاد لي تيتر هادو وغادي نرجع نلون حتى هادو. دونك بنفس الطريقه باش لونت اللونين. فوالا. بالنسبه لا ميزون فورم باش نرجع نطبقها على هاد لي سيلول هادي كنخدم بهاد لوتيل ديال ريبرودكسيون ديال لا ميزون فورم. دونك نفس لا ميزون فورم اللي عندي هاد لي سيلول اللي كتبت عندي في لي سيلول كالكولي. دونك تنتمنى ان لا فيديو اليوم يعجبكم وانكم تستافدوا منه وانكم تفيدوا حتى الاصدقاء ديالكم والزملاء ديالكم، لا زملاء في القسم ولا زملاء العمل. اكسل ولا بروغرام مهم وضروري لاي واحد انه يتعلم ليه ويعرف يخدم به. دونك الا كان عندكم شي سؤال، كان عندكم استفسار، كانت عندكم شي استشارة في اي حاجة عندها علاقة بالانفورماتيك، ما تضيعوش الفرصة انكم تكونتاكتيوني وانكم تخليو ليا لي ميساج ديالكم والاسئله ديالكم. دونك بالنسبه للفيديو القادم غادي يكون عنده علاقه هو بالكالكول اكيد. دونك كيف ما شفنا في هذا الفيديو هذا حسبنا التوتال اورتاكس بلا فونكسيون سوم. دونك كاين عندنا طريقه واحده اخرى باش كنحسبوا التوتال اورتاكس، هذا في حاله الا ما كانوش عندنا دي زوبيراسيون. دونك كانت عندنا الكونتيتي والبري يونيتير كنحسبوا بواحد الطريقه واحده اخرى. دونك هاد الطريقه هذه غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو القادم. غادي نشوفوا كيفاش يمكن ليا انني نحسب توتال اور تاكس اليت الكونتيتي والبري يونيتير، بالاضافه لانه كيفاش يمكن ليا نضيف مثلا دي كولون او لا نضيف دي لين. دونك خليكم معايا باش تكتشفوا وتتعلموا وتستافدوا اكيد وتوليوا من المحترفين في البروغرام دي اكسل. خليتكم على خير، معكم إلهام الإليدريسي.